الرياح تعصف بينا، عندي أمل بين الضلوع يفيد. شمس الربيع نهار تشرق لينا. دنيا معانا كنت صافي مرة، بالشهد تملى كاسنا وتسقينا، وإذا تجافي تصير حنظل مرة، تسرق لذيذ النوم من عينينا. دنيا معانا كنت صافي مرة، بالشهد تملى كاسنا وتسقينا، وإذا تجافي تصير حنظل مرة، تسرق لذيذ النوم من عينينا. ومحال حال يدوم يا ليالينا، محال حال يدوم يا ليالينا، غدوة الربيع يهل ويهنينا. لا تزيد همي ولا تشعل ناري، لا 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 يا قلبي خبي وجعك الزينة، لا تكون للي باع انت الشاري، لا تكون للي باع انت الشاري، يطول الزمان ويفوت وينسينا. وحال يدوم يا ليالينا، ومحال حال يدوم يا ليالينا، غدوة الربيع يهل ويهنينا. طول علينا يا ليالي البيت، سحاب ومطر والريح تعصف بينا، عندي أمل بين الضلوع يفيد. شمس الربيع نهار تشرق لينا. اي يا عمتي صبي لي هالكويستين خلينا نمشي نحل حانوت. هاي يا وليد خويا لحظة. تفضل. يعطيك الصحة. أحلام أنا روحي في خشمي ما تزيدش عليا، تخرج ولا؟ باهي استناني ربع ساعة. راني في الحوم. باهي. ماما. نعم. ميسالش. ما ميسالش. اللطف يخلي الطفلة تتكلم الساعة، ما زعمك في كلمة لا. كلمة لا ما تجيب بلا. انت ما عرفتيش تحب باش تخرج مع طفل نادر. بربي شفاه لو كان خرجت معاه، انا لو كان حبيت راني لقيت كذبة وخرجت بالسرقة عليكم. يا اخي راني ما عادش صغيرة باش تقول لي امشي وما تمشيش. اي وشنو هو اخر؟ وين ماشي؟ حتى بلاصة يا بابا، نادر فادت وروحه طالعة، وانت تعرف حتى اصحاب ما عندوش. ايوه هو قرق بيا قال لي نخرج نشربوا حاجة ونعملوا دوره، هذيك هي الحكاية الكل. مليح برا يا ماما تبطيش عاد. ها عايشك يا بابا الباهي. بين امها الخايبة. انت موكش خايب، اما ما بقيتيش تفهم اللي الطفلة كبرت. كان جات مش متربيه راهي تمشي وين ما تحب من غير ما نسمعوا، اما هي هيك تشوف فيها. صافية كي الحليب. بالله ليش نكدر عليها ليش؟ هاي عمتي يعطيك الصحة فيها كويس. فيه الشفاء والهنا يا وليدي. يهنيك. أنا مشيت. نقص من ريشك على الطفل. أنا ما فهمتش شو بيك موقفة قلبك. الطفل نعرفوه هو وأهله. من نهار اللي حطينا رجلينا في تونس عمرنا ما رينا منه. ويزيد يحب أحلامه ويرعش عليها كأني واحدة من خيوته. حتى أنا زيادة كنت نقول متربي ولد عائلة يحبني ويرعش عليا، يستحيل لو كان تجيني منه مضر. والرصات لي في الاخر. اسكتي لا تسمعك بنتك، ايش مجبتك فيها السيرة؟ هاي هاني مشيت ما نبتاش. يا رب يا رب ان شاء الله سعد اخر من سعدي يا رب. يا بنيتي ضمي فمك واختينا، تيجي نفكرك تو في اللي فات. اللي فات اللي فات عمري ما نسيته يا عمي، لا في يقظة لا في منام. يلا ندرا وينهم، حيين ولا ميتين؟ زعما وين نقلوا؟ نقلوا هم فين؟ مشيت يا عمي، صبرت عام وعامين و23 في الاخر سقيها هزتني حتى الغادي. نلقى عبارات وحوينت، الدنيا الكل تبدلت، الدنيا الكل تقلبت إلا اللي في راسك. من 28 سنة قاعد هو شيء ماهوش في راسي يا عمي، الشيء لهنا في قلبي نهار تشعل. قلت لي تتعدى من الليلة ننسى، حلم تكبر وناري تكبر. عيت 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 يا عمي عيت. وتونس العاصمة وعاش نجم نقعد فيها. نرجعوا البلاد يا عمي، تو نرجعوا البلاد مفيدة، تو مفيدة. بعد دارنا وأرضنا وشرينا هالنقبة. ما نحيت نقول لك ما نطلعوش لتونس راكي تتعبي. شديتي صحيح. كنت تحب تخلي بنتي تهبط لتونس وحدها؟ اش جرى ليها؟ كيف نويتي الجامعة الكل تقرا وتروح. بنتي ماهيش كيما البنات الكل. في بالك أحلام توافق على نروح للبلاد؟ كانك على حد ينام ما نعرضكش. والقاسم كي تعرفيه تونس إلى نهار حب سكنتها. كان انت تنجمي تروحي وتخلي بنتك حتى من غدوه نلوجو شاري للدار والحانوت ونرجو غادي. اش قلتي؟ اش عندي ما نقول يا عمي، منا تحرق ومنا تكوي. بالله مش قلت لي باش تحكي مع l'encadreur نتاعك وباش تسجل في الدكتوراه؟ انت ماكش حابة تفهم اللي انا ظروفي ما تسمحليش باش نكمل البحث. لازمني نلقى خدمة، ما عنديش حل اخر. والله فاهم، وها كل مرة تعدي concours في بلاصة، معليش الوقت ذي الكل يمشي خسارة. في بالك اللي انت عندك عامل اللي ناقشت الماستير، وانا ما عنديش شهر وبديت نلم في ال cours نتاع résidanat. ولو كان يدعيتولي الوزارة ولا ندبر خدمة في clinique privée ما نقولش لا. اما خير ولا نقعد يديا مكتفه وفي الاخر نضرب dépression كي البطالة الكل. اللي يده في الماء مش كيف اللي يده في النار. انت ظروفك في الدار تسمح لك، ماكش عايشه الضغط اللي نعاني منه انا. باهي شو فلوس الترسيم تو نعطيهم لك انا. شنو هي الحكاية الكل؟ 100 دينار والمصاريف اللي بتجي من بعد. بالكش تو انت تدبر خدمة وتحل المشاكل. ممكن ما ندبرش، انت تحسب عليا الترسيم بالفارغ. وزيد مادام ما عنديش ordinateur portable ننسى حكاية الدكتورة. ماني نعرفك انت كي تحب تسكرها. مش انا اللي مسكرها، هي مسكره في وجهي خلقي. والله انا حاسه هي باش تتحل وعلى قريب زاد، صدقني يا نادر. هاي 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 نادر تشوف دايما هذا من بعد نقعدوا نفكروا فيهم ونبداو نضحكوا. على شنو باش نتفكروهم بربي؟ على الميزيريا الحرفة جات على حدي وتسكرت. في 4 سنين التالي كان اللي يتخرج يلقى خدمة طول، حتى اللي ما يلقاش خدمة في تونس يعمل contrat لبرا. صار لو كان تلقى contrat لبرا ما تقولش لا؟ نقول لا. في سقايح فات على وكالة التعاون الفني. شيء شرطين خبرة على الأقل ب3 سنين. وش بيك ما قلتليش؟ على شنو تحبني نقول لك يا خيريتهم وافقوا لي؟ 7 سنين مع بعضنا ما نجمتش نبعث اهلي يخطبوك، خاطر ما عنديش باش نشيلك خاتم. حتى امك حسيتها بدات تبدل معايا، في عندها الحق. قبل كانت تقول مازال يقرا، وتوا بربي. يا اخي انا برك نستنى فيك، هاك انت زاده تستنى فيا. على الاول القراية ومن بعد ال thèse وتوا الخدمه، تي انا كيف كيف. اي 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 اي، ربي علاش، ربي علاش، ربي علاش. اي اي اي. مدام، لاباس؟ الو نعيمه، ندى العابد معاك. اسمعني، اليوم مانيش باش نجي نقري، ها؟ هي شوف وقتاش نجم تعوض لي وعلق التلامذه ولا اي حاجه. باهي باهي، OK. اسمعني، هتو نكلمك شوية اخر، ها؟ يعيشك يا نعيمه، يعيشك، في الامان، بسلامه. تنفس مدام، تنفس، نفس بالقوي، نفس، درجة ونوصلوا، ما تخافش. يا وخيتي عايشك ويكثر منك الناس. اي. يا اخي هكا وحدك ما معك حتى حد؟ راجلي روح البارح للبلاد وما نعرف حد في الحومه. ايه، كلمتوشي على الاقل باش يلحق عليك ولا حاجه؟ كلمته، قال باش ياخذ اللواج ويجي. إيه، بصراحة ما حقوش خليك هكا في هالحاله. في بالي مازلت على الولادة. تنفس تنفس تنفس، قريب نوصلوا، قريب نوصلوا. ها ها، ولاو فما شركات يتعاملوا بطرق متحضره ويعلموا بالمسبق كده. جدت عليك انت الحكاية، تلقاها خذا واحد اخر والبقية سقدونا بضخامه كالعاده. بالعكس والله، لو كان كما تقول مستحيل يطلبوك ويعلموك، انا يظهر لي الحكاية صحيحه. انت وانت خاص برا امشي شوف. اش خاسر انا؟ انت حتى الكيران ما يهزوش وين الشركه. معناتها تحب لي نسري من 6 متاع الصباح على ال 11 باش نوصل. صدقني نهار اللي حطيت ال dossier روحت بسقايه منبله. زعما نادر، زعما نقعدوا مع بعضنا نوليو على عكاز؟ انا وانت حاجة واحدة تبعدنا على بعضنا، الموت. بعد عمرتي ملا شنو حكاية السفر لبرا؟ او رجعنا للمعبوكة. بربي قل لي، الدقنقين يجري في عروقكم النساء الكل، من بنت الدار للطبيبة، ما تنجموش تعيشوا من غير بلان وعجنانة. كوثر، كوثر العابد، ما قلتنيش. راجل قد تبدل، حتى انت قداش تبدلت. قولي، مازلت في المانيا؟ نمشي ونجي، اشتاء بالاخص بعدي في تونس. عندك الحق، شتاكم ما ينطقش. خلي عاد كان عندك روماتيزم ما قال حد لحد. انا نهبط باش نتفقد المعمل نتاعي هكاكا الصيف نعديه رايضه. هي علاش لا؟ ما تقوليش هذه بنتك؟ هذه درسة. تبارك الله تبارك الله، خليتها بنوتة صغيرة. عسلامة. عسلامة. خالد وندى لاباس؟ لاباس عليهم. رجاء كان جارتنا في مونفلوري. يا حسرة، وقتاش تجي بحذايا؟ ما تتصورش قداش توحشتك. كنت تشوفاني. هاي ال carte visite نتاعي، اطلبي هكاكا نعملوا قاعدة مزيانة. حاضر يا. سامحوني لازمني نخليكم، قاعدة نتفقد في السلعة نتاعي في البوتيكات. اطلبني كوثر، استنى تليفونك. ايوه ان شاء الله، bye. مبروك مدام. يبارك فيك، نزيدك ما ننساهاش عمري الكل. ما عندي حتى مزية. يا تبارك الله عليه. شنو سميتو؟ تو كيف يجيبوه يسميه هو. باهي ما تستحقش حاجة مادام راجلك جاي. يعطيك الصحة ويكثر خيرك. نحب شيء. ما قلتليش شنو اسمك؟ وداد. نتشرفوا وداد، وانا ندى. هذوما مبروك الولاد. وداد، نجم نطلب منك حاجة؟ على راسي وعيني. يعيشك. إذا كان راجلك وافق تنجم تسميه حمدي؟ يعيشك وياخو بخاطرك. هذا ال carte visite نتاعي، فيه ال numéro نتاعي، نجم تطلبني في أي وقت. باهي نخليك ترتاح تو، ما نوصيكش عاد، رد بالك على حمدي. بسلامة. سلام. وعليكم السلام. روحت فيسا؟ ما خدمتش. لاباس؟ وانا ماشية لل fac وقفتني امراة هزيتها للسبيطار باش تولد. لا، ولدت وليد. كانت وحدها؟ هي قالت راجلها مش في الدار. مسكينه. واش بيكم باهتين؟ نقول لكم نايا يما وين ولدتني؟ في الدار، ولدتها القابلة العربي. يا ليت يما جنبها بها الحس وحدها في الغابة وهي تلم في طريف حطب. جيت مسكينه تحت شجرة وولدتني، وبعد لمتني في ديل رداها ورجعت للحوش وحجمت الحطب على ظهرها. واو، كيف كاتوسه. ايه كيف القطاطيس، مالا واش تحسبوا؟ نسيت تو كي يولد ولد تقول طلعوا صاروخ للقمره. وتعرفوا شنو باش تسميه اذا كان وافق راجلها؟ انا طلبت منها. ما تقوليش عادل. جولييت تعرفني الموضوع هذا نسيته وما نحبش نحكي فيه. سامحني. حمدي. وعلاش حمدي؟ خويا تو امي سماته قبل ما تموت، يا اخي ما كملش نهارين والحق عليها، وانا ما تعرفنيش، ما في بالهاش اللي انا جيت بعد حمدي. جولييت زعما تاخذ بخاطري وتسميها؟ ان شاء الله. يا جولييت لو كانت تراه مزينو يهبل. نزلاء فندق في ايطاليا تلاحقهم النيران الى داخل غرفهم. عسلامة بابا. مرحبا. هادي. بالله قولوا لي وين كنتوا توا؟ بالله قول لي انت وين ما خليتك وما لقيتك ما خرجتش. وين عندي باش نمشي؟ ها اخرج اعمل دوره، شوف وجه ربي، يقعد مع صحابك. يا غلبه ملي خرجت للتقاعد وانت غاطس فيها الفتاي تعس على اللي يدخل وعلى اللي يخرج. بالله يلا يا اخي انا قاعد نعس على الجيران. ما عنديش الحق باش نعرف مرتي وبنتي وين يمشيوا وكيفاش عايشين. بالعربي شيء متاع نساء ما يهمكش. وهالشيء متاع نساء هذا ما يوفاش بالكل، كل يوم كل يوم كل يوم. ها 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 ما ترتاحوش. ملا روايق. ما شوفي لي هذه ما حبيتش تسكر. ترى نشوف. وهذا هو غير جاهز الان السيد عبد الحليم، ولكن سيكون لاحقا في سياق انت هيك سمنت هالهم. الجمعة الاخرى ما كانش تضيقه. ليه هذا كان فاخ؟ ليه هذا نفاخه؟ الشحومات هذه كلها نفاخه. عفيفة هات الميزان. هكا هكا 200 دينار مشاو ينوحوا. حط اطلع اطلع. ليه ليه؟ قلت لك اطلع. والله ليه؟ يقفل كده. 5 كيلو، 5 كيلو في جمعة. علاش هكا يا درصاف؟ نخسر عليك في دم قلبي وانت عمال في الزيادة. عليه؟ الليلة ما تهبطش من البسكليت، تسمع فيا؟ وانت ما فماش عشاء جمعة كاملة، فهمتني؟ به يا درصاف والله لما نحيهم من دمك من لحمك هال5 كيلو هذا. تحرك. وقتل جندي رابع في ظروف غير مرتبطة بعمليات عسكرية، وقتل جندي خامس في تبادل. لازم ميزان انت، انا في حدا تقلبها. سامحني مدام، ما قلتليش يا اخي درصاف برك ما تعشاش ولا الناس الكل؟ بالله تحب تعرف مرتك كيفاش عايشه؟ هاك شفت بعويناتك اش قاعدة نقاسي نهار كامل. كيف واحد يشري لبسه جديدة مش يقولوا له تلبس وتقطع بالصحة؟ هاي بنتك ال peignoir قطعته بالصحة. زيد فيسخ مليح انت بالطبيعة، مش يهمك انت في حويجه من جيبك. ربي يعزك. عاد انا عايشين فيه يعزك. تو ما رقدت؟ ما حبش يجيني النوم. طفي التلفزة تو يجيك النوم. في المحلوق. خالد. نعم. انت فرحان معايا؟ لا، انا اسعد رجل في الدنيا. حتى كيف ما عندناش صغار؟ جوليت قداش نقعد نقول لك حكاية صغير ماهيش مقلقتني، هذيك حاجة ربي. أنا مقلقتني خاطر أنا ما نجيبش، خايفة كل نهار تخليني. تعرفني الكلام هذا ما نحبش نسمع، وتهنى كان ما تخلينيش أنت، أنا عمري ما نبعد عليك. تصبح على خير. تصبح على خير. لا لا خالد لاباس؟ لاباس لاباس. باقي نفس الحلمة؟ ما فهمش علاش ما تحبش تمشي لبسي. كيف ما تستاهلش، اقتل روحك. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. صباح الخير. صباح الخير. بربي مدام ندى العابد تسكن هونية؟ ايه ليلي عندنا حني مزمزي. لا تنجم تعيطها لنا؟ لحظة. زهرة شكون جاي؟ صباح الخير مدام، مفتش الشرطة معاك. حشتها مادموزيل ندى العابد. زهرة خليه يدخل هاني في الصالة. حاضر، هاي تفضلي. هاي تفضل، مرحبا بك. عسلامة. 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 أنا ندى العابد. تفضل زهرة أعمل قهوة. الله يبارك. سامحوني كان جيتكم في وقت غير مناسب. إن شاء الله خير. الكارت هذه بتاعك؟ نعم. البارح فما امرأة مجهولة ولدت في السبيطار واختفت مباشرة بعد الولادة، أو بالأحرى هربت. وخلت الكارت هذه عند راس المولود وكتبت عليها سميته حمدي. تفضل تنجم تشوف. اي المرأة هذه أنا هزيتها للسبيطار، عرضتني في ثنية تعبة شوية وقفت لها. تحب تقول اللي أنت ما تعرفهاش؟ أول مرة نشوفها، استنيت حتى نخرجت بيتها من عندها ودخلت باركت لها على الوليد وعطيتها الكارت نتاعي وقلت لها إذا كانت تستحق أي حاجة تنجم تتصل بيا في أي وقت. هذا اللي صار الكل. ما سألتهاش على اسمها، شبيها وحدها؟ والله قالت لي اللي راجلها ما هوش في الدار في البلاد وهي وحدها واسمها وداد. تنجمش تقولي بالضبط فين شفتها وقتها؟ وأنا ماشية للخدمة. السف في تركينتك، دوبا شفت البوليس هربت تجري كيف الضبع، عامل راجل كان عليا نايم، عارفني خلقة ضعيفة. يا كلب كلكم كيف بعضاكم. أي تفضل. شكرا. لو كان ما تراش معنا سؤال أخير. تفضل. المرأة هذه تنجم تعرف عليها لو تشوفها؟ بالطبيعة سيد المفتش. حتى وإن استدعى الأمر أنك تجيب أحدانا للمركز؟ من غير حتى الشك. يلا شكرا على تعاونك. معذرة على الإزعاج. فرصة سعيدة مدام. Au plaisir. سيد المفتش، الوليد في الحالة هذه شنو مصيره؟ بكل أسف في الحالة هذه نهزوه لإحدى قرى الأطفال. شكرا مرة أخرى وبالسلامة. تفضل. شنو؟ ولينا نخرجوا من غير ما نشاوروا. رجعتني وصل الكتبان باش نبدل رواية لامي. يا اخي في سكر وليتها نتاع المرة الاخرى. القلق بربي خش عندها مدام زيد لا عندها لا من تمشي لا من تجي. احنا يا اخي شبيكم اللي جيتوا لتونس عمركم ما روحتوا لبلادكم. خاطر ما قعدنا حتى حد غادي، زيد ما عندناش وين نمشيو. هكا قبل ما نهبطوا لتونس بعنا دارنا وارضنا، وامي شدت صحيح قالت لك وين هي وين انا، حتى من خدمتها سلمت فيها. خالتي مفيدة كانت تخدم؟ شبيك مستغرب؟ كانت تخدم كيفك كان ما تحبش. في بالك اللي هي كانت لها بحسابات في شركة نتاع لوحة؟ ما تقوليش متخرجة من الجامعة زاد. لا امي وصلت الباك وقرات وتولدت في تونس. تحكي بجدك؟ عمرك ما قلت لي عليها الحكاية. عزيزي كان يخدم في تونس، بعد ما توفى الراجل اللي يخدم عنده هز امي فاطمة داره، هي اللي ربت له اولاده. كيف وصلت ماما للباك اولاده باعوا داره وتفرقوا، ريت امي فاطمة رجعت للبلاد هي وامي، وغاديك خطبها ولد خالها اللي هو بابا عارس وجابوني. هذيك هي الحكاية الكل. حتى انا قلت امك لهجتها تقول بلديه مش لعب، تعرف عوايد وبلاص في تونس امي ما تعرفهمش. وكيف خديت انا الباك عاودنا رجعنا كنا لتونس. ديك علاش ماما تسخفني ساعات تقول انا كيفك الشجرة اللي ما نبتش، وين ما نرمي عروقي في بلاصة نتقلع. عندها حق مسكين، اما اللي حكيته الكل ما يمنعش الكلام باقي نصت. عجايب يا بنتي ريض رانا في الحومه. امشي امشي على الحومه امشي. أمي في الدار. مرة وين؟ أمي شوية. اصبروا باش تطيحوني. عايدة عايدة، شنو أحوالك؟ عقلكم، خلي وقتكم تقرا. شنو احوالك ميمة؟ توحشتك يا عايدة. سميحة، عندك مانع نجي نزوروكم انا وامي في الدار؟ دارنا؟ إيه؟ انتم تشرفوا في اي وقت، اما مالا قول للوالد فما شكون يحب يقابله باش يخطبك منه. مسيو جلال، سامحني جلال، مش بكري شوية على الخطبة؟ بس انا ما نعرفش بعضنا بالكدا. سميحة، لو كان انت تحب تاخذ وقتك ما عنديش مانع، هذا من حقك، اما انا خذيت قراري وواثق من روحي ومانيش في حاجة لاكثر وقت. جلال، ما نخبيش عليك، ظروفنا الوقت الحالي في الدار صعيبة شوية. اختي ولدها يعيشوا معانا، وزيد خويا نادر مازال ما لقاش خدمة، وال retraite نتاع بابا ما تكفي شيء. بصراحة انا يلزمني نعاون. سميحة، انا اخترتك على خاطر نضجك، احساسك بالمسؤولية، ونوعدك حتى بعد ما نعرس وما يتغير حتى شيء، بالعكس هذا شيء يفرحني. انا الحمد لله الدار عندي، صحيح هي دويره متواضعة اما فيها اللازم الكل. شرطي الوحيد امي حبها تعيش معنا. من غير ما توصيني. صحيح هي في القسم تلميذه مشاغبه وتنرفزني، اما في الدار حاجة اخرى، هذيك امي الثانية. ايوه، فما حاجة اخرى لازم نقول لك عليها من تو. ان شاء الله خير. حكاية الدروس الخصوصية، تحت اي ظرف ما نحبكش تضغط عليا باش نقريها، لا انا ولا انت. المسالة هذه مبدئية عندي. الحالة الوحيدة اللي يمكن نقريو فيها في المعهد وبتنظيم الادارة. ولو انه هذا يعني اللي احنا باش نعديو عمرنا نستناو في راس الشهر ونحوسوا في الكرهبه العجيبة نتاعك، اما مش مشكل، موافقة. معناها نجي نقابل بوك وقتاش؟ كلمني غدوه تنقلك. احكي لي بنيتي عاد اش عامله؟ كل خير يا عم، الناس اللي نخدم عندهم ناس مليحة على الاخر، انت ما نحبك تتقلق من حتى شيء. شبيك ما جيتش السبت اللي فات وخلينا قاعدوا نستناو فيك العقاب الليل؟ لا غالب يا عمي، شدوني خاطر جاوهم ضياف. هاوك علاش سي المولدي بعث لك معايا تليفون، هو قديم شوية ما يمشي لاباس عليه، وهكا نولي نجم نكلمك وقت اللي نحب. يعيش بنتي يا عايدة، فرحتني فرحك. باهي نشوف. لا يعيش ولدي، مش لعبه هذا. عايدة بناتي خلصوك ولا مازال؟ عشتك بحاجة؟ الماء والضوء. ما تحط شي في بالك يا امي. خا باش نعمل بها انا الشهرية؟ ساكنة ماكله شاربه. امي اشري لي صباط، صباط تقطعني. امي تو باش تمشي طيب الفطور، بعد نهزكم للاسواق نشري لكم صباط صباط. يسترك يا عايدة، يسترك يا بنيتي. ايه بوهم اللي جابهم مش حنين عليهم كيفك انت يا عايدة، ربي يسترك بنيتي. خلوني نمشي نركب الفطور. يا عايدة بنيتي، مش قلت لك الزهومه ما تجيبش بزايد يا بنيتي؟ تو هذا وين باش نحطو انا؟ فريجيديرنا مهلوك. ابعثها الخطبايه تحطها عندها، وبقدره ربي راس الشهر الجاي ناخذ لكم فريجيدير. عايش بنتي، يسترك يا عايدة بنيتي، يسترك يا بنيتي. كان مش انتي اندرا شنو اللي صار فينا. يجيني انتي لهنا. ها شو عاملين في القراية؟ كنا نقرا خير من قبل تو. صحيت صحيت يا اختي. عايدة عايدة اجاني هون. ها شو وليت كيفه؟ هذيك هزها راجلك كي تمشي تزورو. ماني قلت لك مانيش مشيت على فعله الباهي. يامي باهي ولا خايب، ما هو ولا راجلك وبو صغار، امشي طل عليه ولا من ناحية خشمه من وجهه. ربي يعمل دليل. يا عفيفة، شنو هالغناء الماسك اللي نسمع فيه؟ ترى هي تعطيني الززوه. انا ززوه. الززوه بتاع القهوة. سي الهادي، شفت هذه هي ززوتنا. هذاك علاش قهوتكم ديما ماستا. هات لي كسرونا كي قدر عليا ربي. الله يبارك. سي الهادي اتفضل، هاي الكسرون. الله الله عليك يا سيدي، هات اعطيني القهوة. هاي القهوة، اتفضل. العربي مش هذيا. ما عندناش عربي. دار كاملة ما فيهاش قهوة. هات التاي يا ستي. لا عاد التاي عندنا تحب، فما vanille، fraise، خوخ. وهذا تسميه فيه تاي. تعرفش كيفاش عفيفة؟ هات لي ورقة وستيل وهات نقيدوا الناقص الكل. باهي الله يبارك. هيا هاي الورقة وهاو الستيل وهاني الورقة. هاي سيدي نبداو بالتاي الاحمر. هاي والاخضر والقهوة عندنا العربي. هاي والززوه النحاس. عسلامة نجاة. عسلامة، مرحبا. يعيشك. لاباس؟ الحمد لله. وأخي وينهم الأولاد؟ خرجوا يلعبوا في الجنينة. وكرتوسي شنيا حوالو؟ هاتوا لهوني هاتوا، توحشتوا. لا يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي. وأنا باش نمشي نجيب أيمن وحليمة باش يدخلوا يدوشوا. باهي عزيزي، ولا توحشتك برشا يا عزيزي. حمودة. عسلامة تاتا. عسلامة عزيزي. لاباس؟ عسلامة تاتا. عسلامة حليمة، ça va ماما؟ لاباس. لاباس عليكم؟ هيا الأولاد دوش. تاتا من بعد تعمل معايا تمارين الحساب. باهي بابا، برا دوشة نستنى فيك. حقا ندى، حمدي عنده تلقيحة غدوة، تهز وانتي ولا نمشي انا؟ باهي، هتو نتعديكم غدوة مع 10، أما أدخل معاها أنتي، أنا بصراحة ما نطوقش. باهي. شنو حمود؟ قلقت بابا؟ هاي نخرجوا نعملوا دورة؟ هيا بابا، هاي بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله. يا ربي يا ربي. حمودة يا حمودة، قم عاد عزيزي. خرجنا محلى زينة. عزيزي محلى زينك، قوم عاد أخضر الجنينة محلاها. محلى زينة تهبل. حمودة قوم عاد كتوسي، قوم شو الشجرة محلاها. حمودة. مدام، وش ندني لكم عشاء؟ دني لنا مطبقة. وانت منين بتعرفها المطبقة؟ زهرة عملتها المرة بنينة. ملا برا عاودها، خليني نذوق المطبقة عندك. حليلي سويدي، مطبقة تو، وقتاش تحبوها تحضر؟ وقت اللي تحضر ناكلوها. وش لازمني نايا نعمل فيها جملة، فيها الدار نوريهم الحاجة ونندم. وزهرة عمل لي واحدة سيزار، أصل اللحم تو في الحكة. نزار ثاني ياكل مطبقة وباللحم زادة، هيه كان تسمع يما. عسلامة. وعليكم السلام. تي وينك عشية كاملة؟ عندي ما نعمل. شكون غالب وشكون مغلوب؟ كليتو ماكلة. وقت اللي في اللعبة تكلم انت. باهي، كملوا هالطرح ويزيو، نطلع نبدل الحوايج ونهبط نوريكم اللعب الصندي. ندى في العادة لحد تعديه في الدار، اليوم ولا حد اللي فات ما قتلكش وين مشات؟ ما نعرفش، بلاكشي عندها صاحب. صاحب؟ اش خص؟ اهلا بسي شباب، شنو؟ خمرت بالنوم؟ قريب قريب. اسمعني، البنات يحبوا يخرجوا يشربوا معنا حاجة، شنو نقول لهم؟ يا ما بنات زاده. تي شنو تو؟ تيفيق لي شوية عاد، تي البنات اللي خرجنا معاهم البارح. هي وانت ايش قولك؟ برجولية اختارنا منهم، حكيتهم فارغة. بما لا طفي. مازلت راقد انت؟ هاني فقط. باهي اسمعني، انا راني ماشي القهوة نتاعكم باش نقابل فاروق، تخلت؟ باهي باهي. OK ملاي، تشو تشو. تشاو. يا عفيفة، يا عفيفة تعطيني حقة السمن. السمن؟ ما تقوليش باش طيب بالسمن سي الهادي. مالا لو شريناه؟ يا سي الهادي راهو يطلع قوي. يا بنتي هات لهنا واعطيني معاها الهريسة. هاي الهريسة سي الهادي. يعطيك الصحة. سي الهادي، ايش قولك مثلا في صحين سلاطة نقصوا معاه؟ لا سلاطة يا بنتي، اليوم العشاء كسكسي فقط، وبرمشي هابط خذ لنا ترتين البن قبل ما يوفى. هاني هابط. سي الهادي. نعم. خلينا نقص صحين سلاطة، بالك اللي ما يعجبوش الكسكسي يلقى ما يتعشى من بعد. ما يعجبهمش الكسكسي؟ برمشي هابط هاكا الفلوس فوق الطاولة. زردة زردة بالكسكس واللحمة لحمة تاع الترموس، زردة زردة بالكسكس واللحمة لحمة تاع الترموس. لا لا انس وليدي، ياك خلطت قبلي. وين سي شباب؟ وين كان نهارين تعداو؟ انا مرضت رصات لي شدت جنب. مرضت هكا هو؟ يا اخي ناناتك مازال شد صحيح في الدنيا فاروق. هيثم عايش خويا الفدكه هذه ما نحبهاش. باهي يا سيدي انا سكت. يا خويا اجا شوفنا شنو نشربوا بربي. تي وينو صاحبك خليه يفرح بينا؟ يخدم الصباح صاحبي. معناتها نمضمض. بربي مش قلت لك السيد هذاك يستحيل نطروا منه حاجة. مرحبا يا خويا، باش نعطيك؟ شيشة جيراك و direct. الله يبارك. هيا سيسنا روحك يا صحيبي. يا ولد تفضل خويا. السلام. لا اختار لي ورده باهيه بربي. يا ودي فاش قام النوار ما بيناتناش. انت بشوي علينا صاحبي، شبيك داخل بقوتك؟ النوع هذايا ما يستناش. يا اخي عينيك مش فوقك رستم. صح عليك، عندي جمعة نشوف فيها كل يوم، ما عرفتش كيفاش ندخل. صح عليك. صار ديما تجي هونيا؟ كل نهار. سكنت في ال cité عندها مديدة. Ah bon، صاري بنت حومة؟ مالا يظهر لي القعدة في قهوتكم باش تحلى. كان يبعدنا هالمنظر. هيثم رد بالك تجي على حاله، هاني نبهت عليك. السلام عليكم. السلام. حاتم جيب لي شيشة وكاس تاي. Tout de suite عزيز. فاروق قال لي تلوج على فيزا، يا اخي تحب تخرج لبرا؟ كان سهل ربي. تعرف لو كان تسمع كلامي تشوف شكون يدبر لك حق خير. والله تو الفيزا ما قلش من 4-5 ملايين. بعقلك ولا بلاش، فيق على روحك وانت يرد بالك تتبع، فهمنا؟ نسهلها الحرقة. شنو المشكل؟ يا تسيب يا تخيب. يا اخي اللي قاعدين يحرقوا على ايطاليا كل يوم ارجل منه. وانت علاش ما تكلمش بوكس الشباب يعمل له شهادة عمل اللي هو يخدم معاه في المعمل ويخلص عليه الضمان الاجتماعي شهرين وهكاك يدبر الفيزا. بالله بابا، اول حاجة يستحيل باش يوافق، وثاني حاجة ما نحكيش معاه الجملة المدة هذه. وانت يا رستم علاش ما تكلمش خالد؟ كل شيء formel راه، والضمان الاجتماعي رجعوهم له. وانت سي فاروق علاش ما تكلمش عليه؟ ناناتك تخدموا عندها masseur، شكون يعرف؟ بالكش الخدمة تعجبه ينسى حكاية الخروج لبرا الجملة. يزيدش من الكيكه نتاعك كثرت لها راه. راني مخلي لك واسعة وعريضه، تنساش تخلصوا عليا القاعدة. ولا احنا في ضيافة سي حمزة اليوم؟ برا تجبد. اسمع فاروق، باش نروح نبات بحذاك في الليل اليوم. مو في بالك متعارك انا والشيخ. يجي عندي ناناتو ما تحبش. لا لا السماح، عليه نجي نتعدى نخبط في اختك. خلي عاد بوك شد الباب في الدخول وفي الخروج. هكاز ناناتو واهون هكاك. وانت فاش قام عليك؟ هالجوره ما خلتلكش بلاصة في الفيلا؟ كرهتها وكرهت وجهها، ما عادش نحب نشوفها. صحيتك تقعد على قلبها، اخرج وخليها ترتع فيها. اليوم تخرجك من دارك وغدوه تخرجك من رزق بوك. بلو تشرب ماء. تواكا الزين هذا كله يمشي على ساقيها. انت شنو تو؟ من الكراه شكون صنعو كي انت ماشي على ساقيك؟ هاي تطلع نوصلك؟ تي هيا اطلع ليك امان الله. نمشي على روحي؟ علاش ما تفهمش بالعربي؟ تعرف حتى انا قلت الزين هذا ماهوش زين عربي. نمشي على روحي؟ على كيفك، خليك على راحتك. نقول لك حاجة، اللي يعجبك فيا نصبر برشا برشا، خليوها المرة الجاية. تشو تشو في عقلك. هيا تفضلوا بسم الله. شنو هذا؟ هرقمة كسكسي بالعصبان. لميتنا الكل عامل هالقاوق على هذا. وش بيه يا الا هذا؟ ما تعرفوش؟ تي ذوق ذوق ومن بعد احكي. والله ريحته بنينه، انا احط لي. نرسل. او كم كثرتلكش انت. هاي هات صحنك. يا بنتي سوق، وكان ما عجبتش ما تاكلش. تحب فلفل ما؟ هاي شوف. بابا ما بنو باش فال بنتي. تعرف هدهود ماهوش دوني حتى طرف. ما نلعب انا. كوثر يقول لي حاجة. هبنو. مصابك يا فاروق معايا. مازالتي فايقة؟ اي. حبيت نقولك ماغي ورزوقة استدعونا باش نعديو معاهم نهار الأحد في سنية مرناك. باهي. جولي، يا اخي انتوما وقتين ماشيين؟ العشية. علاش عندك حاجة؟ بصراحة اي. هكا يلزمك تحكي لي. على شنو؟ ولا تخرج كل نهار الأحد، حتى خالد فاق بيك. فين تمشي؟ باهي، هتوا نحكي لك. هاني نسمع فيك. تتفكروا حمدي؟ حمدي؟ المرأة اللي هزيتها للسبيطار وولدت، نسيت؟ اي ذكرت. ايش بيها؟ الوليد عايش في قرية متاع أطفال، وأنا كل مرة نمشي نطلع عليه. هيا لله، أنا عملت لك شوية ترنجية وبسباس باش يفرهدوا عليك. بسم الله عليك. هيا قوم وقعد، سايس روحك. بسم الله. اشرب شوية. كوثر، خير شي شوية. اخرج اخرج، كي راك نتفكر عصبان. تحبوا يضحك علينا؟ هذاك اللي مش مستانس بالبخور. بخور قول قنابل. ليه علاش هكا انت؟ اش عملنا لك؟ يا بابا. لاباس؟ ايه. أول علينا يا ليالي البيت، سحاب ومطر والريح تعصف بينا، عندي أمل بين الضلوع يفيد، شمس الربيع نهار تشرق لينا. دنيا معانا كنت صافي مرة، بالشهد تملى كاسنا وتسقينا، وإذا تجافي تصير حنظل مرة، تسرق لذيذ النوم من عينينا. دنيا معانا كنت صافي مرة، بالشهد تملى كاسنا وتسقينا، وإذا تجافي تصير حنظل مرة، تسرق لذيذ النوم من عينينا. ومحال حال يدوم يا ليالينا، محال حال يدوم يا وجعك الزينة، كل اللي باع انت الشاري، كل اللي باع انت الشاري. طول الزمان ويفوت وينسينا، وحال يدوم يا ليالينا، ومحال حال يدوم يا ليالينا. غدوة الربيع يهل ويهنينا، طول علينا يا ليالي البيت. سحاب ومطر والريح تعصف بينا، عندي أمل بين الضلوع يفيد، شمس الربيع.